يعني فاش كتمشي وكدير مثلا شي اش سي باري، ولا كدير مثلا البوليتكنيك باري وكتعين مهندس دوله او شي حاجه، فتيكون عندك واحد الصالير، واحد لو ريفوني اللي يكفيك مزيان، يكفيك باش تسكن في واحد المنطقه زوينه، في واحد الحي راقي، يكفيك انك تشري طوموبيل دبليو، يكفيك انك تخرج ولادك وتقري ولادك في البريفي مثلا، يكفيك انك تعيش في المستوى وتعيش مستور. ولكن هذه القضيه هذه، الوظيفه كيف ما كان نوعها، عمرها ما غادي تخليك انك توصل للحريه الماليه. هذه هي المساله المهمه، لان فاش نتكلموا على السالاريا تنتكلموا على واحد المدخول شهري، يعني كتكون عبد ديال الراتب ديالك. وديرنييرمون جاو عندي واحد الناس و واحد السيد كان خدام، كان في فرنسا، في الوقيته ديال لا كريز سو برايم اللي ضربت في امريكان في 2008. كان جات واحد لا كريز خايبه بزاف، وجميع الشركات الكبار، المؤسسات الكبار في فرنسا وفي اوروبا بصفه عامه سميتو جاهم ديبار فولونتير. كاين اللي دار ديبار فولونتير، كاين اللي جراو على الالاف ديال الناس. وكيف ما تتعرفوا السياسات ديالهم ما تترحمش، فاول وحدين جراو عليهم هما العرب، يعني جراو على الناس. كاين شركات تيوقعوا دي فيزيون اكوزيسيون، يعني ما عرفتش كيقولها بالعربيه واقيلا اندماج، يعني واحد الشركه كبيره كتشري شركه صغيره وكتدخل في مجلس الاداره ديالها. يعني شنو تيوقع؟ تتولي واحد الهيكله اخرى، وبزاف ديال الناس لقاو راسهم في الزنقه. هذا السيد هذا فاش كان كيشد في الشهر حنا بغينا نصلحوا واحد المغالطه قبل ما ندخلوا سميتو، كان كيشد في الشهر 15 مليون في الشهر. كاين اللي غتجي 15 مليون شي حاجه بزاف، كاين اللي غتجي شويه على حساب اش من طبقه كتنتمي ليها. يعني الا كنتي ساكن في اونفا سوبيريور ولا كاليفورنيا غتجيك 15 مليون في الشهر، شي حاجه اللي غتجيك شي حاجه اللي عاديه. الا كنتي ساكن مثلا في شي حي شعبي وكنتي ولد الشعب، كنتي ساكن مثلا في درب سلطان او ساكن في برنوسي او ساكن في مدينه قديمه، فغتجيك 15 مليون شي حاجه واو المستقبل، يعني على حسب المستوى ديالك. هذا السيد هذا كان كيشد 15 مليون في الشهر. شنو لقى في راسو في الاخر؟ لقى راسو مشى خرج للزنقه، لقى راسو في الزنقه بين ليله وضحاها. يعني كان مولف واحد لو تران دو في، واحد النمط ديال الحياه، ديال انه كيسافر فين ما بغا، يعني كيكون عنده الكونجي ديالو، عنده لاسيورونس ديالو، عنده ولادو تيقراو في مدارس مزيانه تيخلص عليهم، يعني تيلبس مزيان. كان عايش في واحد المستوى معين. ولكن واحد النهار لقى راسو في الزنقه، وهضرت معاه وقال لي وراه انا وقع ليا هادشي، وقع في 2006 على ما اظن. انا كنت باقي صغير ديك الساعه، ما كنت كنعرف حتى شي حاجه. جات الفرصه مؤخرا وتكلمت انا وياه. قال لي انا سميتو جاتني واحد جراو عليا من الخدمه ولقيت راسي بين ليله وضحاها في الزنقه. يعني هذا السيد هذا كان كيجد 15 مليون في الشهر، وبين ليله وضحاها لقى راسو في الزنقه. يعني روبرت كيوزاكي في الكتاب ديالو ريتش داد بور داد صحح واحد المغالطه بان الصالير ماشي هو الحريه الماليه. هذا السيد هذا علاش لقى راسو في الزنقه؟ لقى راسو في الزنقه لقى لي ان ما عندوش واحد لا استراتيجي، ما عندوش واحد الخطه من مورا هذاك الصالير اللي تيشد. يعني بزاف ديال الناس عندهم دي صالير مزيانين ولكن ما عندهمش خطه. وهذا الكتاب هذا ديال ريتش داد بور داد اشنو تيقول لك؟ تيقول لك الخطه الاولى اللي خاص تتبعها الا كنتي سالاري وعندك واحد الصالير محترم، هي خاصني نستثمر في لي زاكتيف. يعني خاصني انفيستي في لي زاكتيف، سمحوا لي، يعني خاصني نستثمر خاصني تري بيان. يعني شنو معناتها خاصني نستثمر في لي زاكتيف؟ خاصني نستثمر في شي حاجه، لان الكتاب كيهضر على الباسيف وعلى الاكتيف. خاصني نستثمر في اكتيف، يعني شي حاجه اللي غادي تعاود تدخل لي الفلوس. يعني مثلا نعطيك جوج امثله. فاش كنمشي نستثمر فلوسي مثلا في واحد لابارتمون على اساس الكرا، يعني هذيك لابارتمون غادي نستثمر فيها واحد 100 مليون، واحد 120 مليون، وغادي تدخل لي واحد 7000 درهم في الشهر. يعني هنا اون بارل دان اكتيف، كنتكلموا على اكتيف. علاش؟ لان هذيك الحاجه اللي استثمرت فيها اللي هي لابارتمون كتضمن لي واحد المدخول شهري. كاين اللي عنده مثلا كتمشي تستثمر في البورصه، داكور، كتمشي تستثمر في البورصه كتشري لي زاكسيون ديال واحد الشركه، فهنا كتستثمر في لي زاكتيف، لان هذاك السهم اللي كتشريه كيقدر يطلع كيقدر يهبط. بالنسبه للباسيف، شنو هو الباسيف؟ الباسيف هو فاش كنستثمر فلوسي في شي حاجه اللي كتجبرني انني نزيد نخسر عليها الفلوس. مثلا نعطيكم اشهر مثال اللي هو الطوموبيل. فاش كنشري طوموبيل اشنو كيوقع؟ خاصني نخلص على لافينيات، خاصني نخلص عليها
الضريبه، خاصني نخلص عليها المازوط اولا ليسونس، خاصني نخلص عليها لونتروتيان، خاصني نخلص عليها لا قدر الله وقعت لها شي حاجه. يعني تلقى راسي انني شريت واحد الطوموبيل بواحد 30 مليون مثلا، وهذيك الطوموبيل اصلا فاش كتخرج من لا ميزون 50% ديال القيمه ديالها تتمشي، فاش كتمشي منها 50% وكنبقى نخسر عليها فلوس اعوام واعوام. يعني هنا تيتسمى باسيف. ومن بين الاخطاء القاتله الاولى اللي تيطيحوا فيها الناس باش ما كيوثقوش الحريه الماليه، هي ما كيفرقوش ما بين ان باسيف و ان اكتيف تو سامبلومون. واش هادشي اللي غادي نستثمر فيه فلوسي واش فيه شي دخل او ما فيه حتى شي دخل؟ داكور. مثلا شريتي طوموبيل، استثمرتي في الطوموبيل ومشيتي دبرتي على كريمه ديال الطاكسي ولصقتيها فيها، هنا ما كيبقاش باسيف، كيولي اكتيف. علاش؟ لان هذيك الكريمه الطاكسي غادي يضمن لك واحد المدخول في شهري. ولكن فاش كنشري طوموبيل باش الكونسوماسيون بيرسونيل ديالي، هنا كيتسمى ان باسيف لان تنخسر عليه الفلوس. مشيت نشري مثلا سهم في البورصه، هذا سهم اكتيف. يعني الانسان اللي تيشد، الا كنت كنشد واحد 20 مليون في الشهر، وهذيك ال 20 مليون في الشهر بحال المثال اللي عطيتكم قبيله ديال هذا السيد هذا اللي لقى راسو بين ليلتين وضحاها في الزنقه، فهاد السيد هذا ما كانش عنده واحد الخطه، هاد الخطه ديال انه يمشي يستثمر في، ما كانش واعي بهذه المساله ديال انه هذيك 20 مليون في الشهر خاصني نستثمرها في الاكتيف، كان كيستثمرها غير في الباسيف. يعني عندي واحد المدخول كيجيب لي الله بان ديك الشيء راه غادي يبقى حياته كامله، غادي يبقى ديما عندي هذاك نمط الحياه، وبان هذاك الشركه غادي، راه انا دابا كيقول مع نفسي انا صافي راه اون سيكوريتي ما غيوقع لي حتى شي حاجه. داكو. ولقى راسو انه تيمشي يخسر فلوسه كيمشي مثلا يخرج يدير شوبينغ، كيمشي سفر، كيمشي يخسر فلوس في الريستورون، كيمشي يشري حوايج غاليين. يعني هنا كنحط فلوسي في واحد الباسيف، ما عنديش خطه، ونهاجروا عليا الزنقه لقيت راسي على الدص. اذا اول حاجه، اول خطا هو خصني ندير الفرق ما بين الاكتيف والباسيف. كنطلب منكم تقراو هذا الكتاب ديال روبرت كيوزاكي لانه تكلم على هذه المساله هذه. اذا روبرت كيوزاكي صلح هذه المغالطه هذه بان الخطر الحقيقي ماشي هو فاش كنمشي ندير البيزنس ديالي، الخطر الحقيقي ماشي هو فاش كنخرج من شركه وكنمشي ندير المشروع ديالي الخاص، الخطر الحقيقي هو اللي كاين في الوظيفه. لان فاش كنكون كنخدم في واحد الشركه ما كنكونش كنتحكم في المستقبل ديالي. شكون اللي كيتحكم ليا في المستقبل ديالي؟ المدير ديالي ومجلس الاداره، هما اللي كيتحكموا لك في يعني اليوم كيتهلا فيك كيعطيك 10 مليون 20 مليون في الشهر، غدا ولا بعد تقدر تلقى راسك في الزنقه. يعني الخطر الحقيقي هذه المغالطه اللي حقق، لان بزاف ديال الهضره تنسمعوا في المجتمع والدينا شنو كيقولوا لنا شحال هذه بان لا سيكوريتي او لا الا بغيتي تضمن المستقبل هو ان خاصك ضمن واحد الخدمه بواحد الصالير مزيان. ارانا هذه مغالطه. روبرت كيوزاكي جا قال لهم هادشي تخربيق، هادشي البرد. الخطر الحقيقي هو اللي كاين في الوظيفه في حد ذاتها، لان ما كتحكمش في المستقبل ديالك. ولكن فاش كنكون اونتربرونور تنكون كنتحكم في المستقبل ديالي. يعني الا ما فقتش الصباح وهبطت للطيره وقلبت على الزبناء فكنتحمل المسؤوليه ديالي. يعني تنحس بواحد الشعور بانني انا اللي تنكونترولي لا سيتوياسيون ديالي. اذا قبل ما ندخلوا في 6 ديال النقاط بغيت